العقود تمتد على موسم ونصف، لأنه الموسم هذا ما بقى فيه كان اشتر الموسم، وسنة أخرى ومن بعد إن شاء الله يتم التقييم ونشوفوا كيفاش معناتها النتائج كانت ولما لا نواصلوا، لأنه حتى في العقد متاع الممرن فما نتائج إذا كان نحققها فبصفة معناتها طبيعية وأوتوماتيكية الكونتراتو يتجدد. نجم نقولوا على الأهداف هذم هما معناتها نكونوا ديما متواجدين في رابطة الأبطال، ولا نحققوا معناتها كأس تونس نفوزوا باللقب. دونك هذوما معناتها أهداف اللي اوتوماتيكمون العقد يتجدد بها. الأهداف المرسومة بيان سور مع الممرن هما الكأس رابطة الأبطال، المرور الساعة للدور المجموعات، عندنا مقابلة باش نخوضوها إن شاء الله باش نتمكنوا من خلالها باش نمروا لدوري المجموعات، وبعد باش نتبراو معناتها إن شاء الله من أجل اللقب هذا. وفي الأثناء عندنا بيان سور النجم الساحلي معروف يلعب ديما من أجل بطولة تونس، من أجل كأس تونس. دونك نو سوم لي شامبيون تيتر، باش ندافعوا على اللقب نتاعنا وماناش مستعدين باش نخليوه يهرب منا. ان شاء الله نتمكنوا باش نمروا للدور البلاي اوف، وان شاء الله نزيد كيف نتمكنوا باش نكونسيرف البطوله نتاعنا. هذوما من الاهداف اللي حاطينها مع الممرن وكاس تونس بطبيعه الحال. Salam alaikum à tous. Oui, donc rapidement, les dernières années en Afrique, donc bon, connaissance de cause, puisque j'ai eu la chance d'affronter 3 fois l'étoile avec le TP Mazembe. Donc la dernière année au TP Mazembe, avec des titres à la clé. Avant ça, donc en Algérie, avec l'USMA d'Alger, 2 titres avec l'USMA et également un titre avec Sétif. Ensuite, plus en France, donc entraîneur en 2e division à Clermont, Créteil, adjoint en première division à Nancy. Voilà, globalement. En Afrique également, important à souligner aussi, j'étais sélectionneur national du Togo pour la CAN 2010. Donc j'ai qualifié le Togo en 2010 pour la CAN, mais malheureusement, je pense que tout le monde se souvient de l'attentat de Cabinda, où malheureusement on a déclaré forfait à cette CAN-là avec le Togo. Donc j'ai pas pu disputer la CAN malheureusement. Mais c'est une bonne expérience aussi africaine que j'ai eue avec le Togo. Et une toute petite parenthèse il y a très longtemps au stade tunisien, mais c'était très court et pas très, comment dire, pas un grand souvenir, on dira. Voilà. Donc, globalement, voilà, en tout cas très heureux de vous rejoindre, très heureux de rejoindre, je dirais, la famille de l'Étoile, Pelus Sahel. Bon, il faut souligner aussi que je connais très bien Sousse, puisque je suis venu une bonne quinzaine ou une bonne vingtaine de fois en stage à Sousse. Et je dirais que je suis en paix de connaissances ici et j'ai été touché vraiment par l'accueil qu'on m'a donné ici et de la manière dont on m'a accueilli. La première chose, c'est d'imposer une certaine discipline de vie. Ça, c'est la première chose. J'ai toujours été très exigeant par rapport à ça. D'ailleurs, les premières réunions avec le staff technique ont été dans ce sens-là, surtout, dans un premier temps. Ça, c'est la base de tout, je pense. Et bon, j'ai réussi à le faire au TP Mazembe, avec une équipe, un club qui avait tout gagné, avec des stars, entre guillemets, dans l'équipe. Bon, j'ai réussi vraiment, sur la durée, à m'imposer ça, et c'est ma plus grande fierté. Ça, c'est la première chose. La deuxième, plus sur le jeu, c'est vrai que je suis quelqu'un qui s'adapte aux joueurs qu'il a entre les mains. C'est-à-dire que je pense qu'il faut plus s'adapter au potentiel de son équipe, au potentiel de ses joueurs, avec lesquels on travaille. Après, moi j'ai une grande expérience aujourd'hui, ça fait très longtemps que j'entraîne, donc je sais m'adapter par rapport à ça. Bon, j'ai l'avantage ici de bien connaître l'équipe,
Donc de bien connaître l'équipe, ça va me faire gagner du temps. J'ai à côté de moi des gens qui connaissent bien aussi l'équipe. On espère vraiment aller vite. Enfin aller vite. Des fois, faut pas aller trop vite, mais aller à une certaine vitesse pour rendre le potentiel de l'équipe au plus haut niveau dès les premiers matchs. Voilà. La relation avec la presse, donc c'est vrai qu'on n'a pas trop abordé cette chose-là, vous faites bien de l'aborder, mais je pense que dans les habitudes, est-ce qu'il y avait une conférence de presse toutes les semaines, je ne maîtrise pas ça, mais je suis vraiment ouvert par rapport à ça, sans problème. Sans que ça soit tous les jours, ce qui compte c'est d'être canalisé, de bien être organisé, comme aujourd'hui d'ailleurs. Donc non, il n'y a aucun problème là-dessus, je suis à votre disposition, à partir du moment où tout est bien organisé, il n'y aura aucun souci là-dessus. Sur le football tunisien, c'est un regard en plus je dirais qui est, on pense tous au match d'hier déjà, bon même si je connaissais l'équipe nationale, on a vu hier qu'on avait du potentiel, bon on a vu aussi qu'on peut avoir le ballon de tout le match pratiquement dans la conservation, et on peut perdre un match, là c'est le football, on a quand même senti un potentiel hier. Après, plus sur le football national et les clubs, on sait que la Tunisie, au niveau des clubs, des grands clubs, c'est vraiment ce qui se fait de mieux en Afrique. Au niveau de l'organisation, au niveau du travail, même au niveau de l'idée, de la formation, il y a une vraie... On sent quand même qu'il y a une vraie ligne directrice, même au niveau de la formation. On est dans un club ici qui forme, qui vend des joueurs, qui vit un peu là-dessus. Donc c'était aussi important dans ma réflexion d'être dans un club qui travaille au quotidien, qui forme des joueurs. Je pense que c'est vraiment intéressant pour l'entraîneur que je suis, pour le profil d'entraîneur que je suis. Moi, je suis quelqu'un aussi qui est très attentif à la formation, même si je sais que je serai jugé bien sûr sur le résultat et sur le gain de titre pour l'étoile, mais je suis très attentif à ça. C'est aussi ça qui m'a plu dans l'étoile, dans le projet de l'étoile, c'est aussi ce côté-là. هنا في الإطوال عن إن لين دي كوندويت تعرفوها وشفتوا شنو هي الظروف معنا وقت معنا وقفنا التعامل مع سي فوزي بنزرتي في أي ظروف. الإطوال جمعية كبيرة، دار كبيرة، عنا طرق متاع التعامل اللي نحبها تكون أحسن ما يكون، لأنه كسوسوا سي فوزي عدى معنا عامين ونص، برشا ألقاب، برشا تتويجات، برشا سوفنير، برشا أوقات معنا دي مومون فور كما يقولوا، ومنتصر كيف جا معنا في أول العام. دونك خير النجم، خير المشروع متاع النجم أقل ما يمكن، وتعرفوا شنو هي الظروف متاع التحول متاعهم. ما يلزمش اليوم حتى كان وفي مكتوب لظروف لو لأخرى، لأنه في الآخر سي لونترونور كي شوازي لي زادجوان نتاعو، راهو سي اون فولونتي لو يعرف il a besoin d'un temps معنا très court pour s'adapter، دونك عنده دي بروفيل معينين، دونك هو اللي أبدى الرغبة، وهذا يدل سابروف أنكور اللي مسيو لود connaît trop bien l'étoile, connaît trop bien l'histoire du club, ou connaît l'encadrement et tout ce qui tourne autour du club. Donc c'est sa volonté, il a demandé à ce que Reda Jedi soit son propre adjoint, et Saïf aussi, on lui a présenté le profil d'un second adjoint, donc il a choisi Saïf. باش نحكيو على الستاف تكنيك اللي كان موجود قبل، معناتها نحيوهم الكل، على راسهم سي فوزي بنزرتي. ماهوش أول مرة معناتها فوزي بنزرتي يجي للنجم ويغادر بعد ما يفوز بألقاب. يظل البطولات الأخيرة اللي تحصل عليها النجم الساحلي دليل أنه فوزي بنزرتي ديما كانت عنده بصمة. نهاية التجربة كما كان يقول لكم سريدا، وقت اللي جلسنا مع فوزي بنزرتي كنا نعرفوه اللي ديجا معناتها مشى فريقه الحالي، معناتها اللي ديجا معناتها هو موجود فيه توا، وكنا معناتها رغم اللي الفريق هذا منافس لنا معناتها تقليدي في البطولة، وحتى في كأس أفريقيا باش يكون منافس لنا،
قمنا بالاجراءات كيف ما لازمها تكون وكيف ما لازمها تصير في فريق في حجم نجم النادي الساحلي. وقلنا له رانا في بالنا معناتها وين الوجهه نتاعك القادمه، ولكن احنا ما قلقناش معناتها. احنا وقت اللي نطويو صفحه ونمروا نوصلوا لفريقنا، وان شاء الله كيف ما عودنا التتويجات باش تكون موجوده في النجم الساحلي. حاجه وحيده قلت له اني ما نجمش نقول لك بون شانس المره هذه كاو، معناتها الحاجه الوحيده اللي باش تعذرني عليها سي فوزي المره هذه مش نجم نقول لك بون شانس، ولكن اللي لازم يصير كما معناتها تقاليد النجم تقول قمنا به. بالنسبه لعماد بن يونس اللي هو كان الادجوان تاع سي فوزي الفنزرتي، عماد كيف معناتها كنت اتصلت به اني شخصيا وقت اللي باش يجي ووقت اللي باش يغادر. من ابناء النجم نعتبروه معناتها حتى ولو كان لعب في فرق اخرى في تونس، حتى اذا كان معناتها ما تكونش في النجم الساحلي في صور، ولكن نحسبوه معناتها ولد من ولاد الاتوال، تضرب على خاطر الاتوال وماركا ولبس ماريو الاتوال وهز التتويجات ومحبوب وانسان طيب. واني نشوف اللي كونه عماد بن يونس مازال عنده مستقبل ان شاء الله في النجم الساحلي، يمكن في اوقات اخرى ويمكن حتى في مسيرته معناتها بصفه عامه، لانه عنده من الخصال اللي اذا كان معناتها حققنا نتائج طيبه سي سور انه كانت عنده البصمه نتاعو. بالنسبه لمنصر، منصر وقت اللي جا للاتوال كما كنتوا تعرفوا معناتها كان في فريق اخر اللي هو فريق الام، فريق النادي الافريقي، الفتره اللي جا فيها منصر للنجم الساحلي كانت عنده حتى معناتها اقتراحات من فريق نتاعو باش يشد معناتها دي بوست اكثر دو ديريكسيون مش دو تيران، ولكن هو معناتها الفضل النجم الساحلي لانه يحب يخوض التجربه نتاع ممرن. كان انترينور جينيرال احنا لابلي كوم سا، لانه اعتبرناه انه اكثر من مساعد باش يقوم بالتقييم حتى معناتها مع الاصناف نتاع الشبان نتاع ليزيليت اللي نجموا معناتها يلتحقوا بالاكابر، ونفس الشيء معناتها باش يعاون ويساعد الممرن الاول نتاع فريق الاكابر. كيف ما كنت نقول لكم دونك الممرن معناتها مسيو فيلود اختار الطاقم نتاعو، يشوف كونه يلزم معناتها الطاقم الفني يكون متكون معناتها من الاشخاص اللي موجودين اليوم، وبالتالي معناتها عرضنا على منصر باش يقعد في النادي ويشوف معناتها وين ينجم يعاون ايفونتوالمون في اصناف الشبان، ولكن هو معناتها ما قبلش الاقتراح نتاعنا وخير باش معناتها يشوف مستقبله ايور. نحيوه ونحترموه ونشكروه على اللي قام به في النجم الساحلي الفتره اللي قضاها، وان شاء الله معناتها كما قلت لك تقعد ديما علاقات طيبه بيننا وبين الناس اللي تخدم في النجم الساحلي. دونك هذم هما معناتها النقاط اللي حبيت نقولهم على الاطار الفني السابق. محمد الصفاقسي في معناتها تدريب الحراس باش يواصل المهام نتاعو، نعطيوه فتره اخرى معناتها باش نزيدوا معناتها نطلبوا منه المزيد، وان شاء الله ولدنا ويعطينا معناتها اضافه. هو كان ممرن نتاع المنتخب الاولمبي التونسي في حراس المرمى. احنا وقت اللي تبرعنا بسي طارق عبد العالي من المنتخب ما كانت عندنا حتى مزيه، ونفس الشيء معناتها ريكوبيري ولدنا اللي هو محمد صفاقسي اللي كان ممرن حراس المنتخب الاولمبي. ان شاء الله معناتها نزيدوا نطلبوا منه كما قلت لك المزيد من التواجد معناتها معنا، وسورتو معناتها مع الحراس نتاعنا اللي فيهم شكون جاي جديد
فما شكون معناتها في المنتخب مازال، وفما شكون وخر ماذا بينا كان يرجع للنيفو نتاعو. دونك بالنسبة للإعداد البدني باش يكون موجود ياسين بعصيدة. ياسين بعصيدة اللي هو معناتها نفس الشيء معناتها ماجور دو سا بروموسيون، وقت اللي معناتها معروف من صغره معناتها il a toujours été numéro 1. tous les معناتها بروفيسور يقولوا لكم على ياسين بعصيدة شنو. احنا وقت اللي معناتها من أصناف الشبان طلعناه للأكابر نعرفوا معناتها القيمة نتاعو، إن شاء الله يواصل. ما عندناش الحقيقة حتى إشكال من الناحية هذه. وبالمناسبة معناتها شكرنا سي مناف نبي على الفترة اللي قضاها معنا، كان على إثر طلب من ممرن فوزي بنزرتي باش يكون موجود معنا. وسي مناف نبي معناتها انهينا التجربة نتاعو معنا مع رحيل المدرب فوزي البنزرتي، وشفنا معناتها مع المدرب فيلوت خليناه معناتها على راحته. اذا كان يشوف هو كونه يلزم نشوفه معناتها تدعيم للاعداد البدني باش نقوموا بالشيء اللازم، واذا كان معناتها اللي موجود حاليا يكفي باش نواصلوا. ما فماش علاش باش نعطيو الفتره اللازمه للممرن في هالجمعه هذه معناتها باش يقيم هو معناتها الناس هذوما سيرتو اللي حاجته باش يشوفهم ريالمون معناتها على الميدان، ويشوف اذا كان فما حاجات يلزمنا نقوموا بها تنقوموا بها في وقتها. فما حاجه اللي تري امبورطونت في ليتوال رانا نخدموا اون جروب، يعني تو في الريكروتمون ماذا بيك استني سي بشير يقولش باش نعمل، ولا سي محمد شو عملت في الملاعبيه، ولا بعد ساعات ما نحن رانا كل مع بعضنا. سي رضا زيد بطبيعته هو ما نجموا نعملوا حاجه لما يبدا في باله باه، ونشاوروا لي زونترونور، وحتى حد ما يعمل حتى حاجه في الجمعيه على كيفه. يعني كيما كي نربحوا مع بعضنا ونخسروا مع بعضنا، ما نحملوش مسؤوليه حتى حد. يعني المسؤوليه هذه جماعيه، ونختاروا مع بعضنا ونيغوسيو مع بعضنا، وكل واحد عنده راي، ونخرجوا بالفكره الاخرانيه نضعوها في مصلحه ليتوال. طبعا مسرور اني نعاود نرجع للعائله الكبيره نتاع النجم الرياضي الساحلي. تو دابور merci au coach qui a pensé à moi pour intégrer et être avec lui au niveau du staff technique de l'équipe de l'Étoile. وبالطبع انطلقنا في العمل منذ مجيئنا لهنا. فيما يخص السؤال اللي طرحته حول البرنامج، تعرفوا جيدا اكثر انتم الناس تعرف اللي كون البطوله الوطنيه تنطلق تقريبا اسبوع بعد رجوع المنتخب، اللي نتمناه له بالمناسبه هذه النجاح في التجربه الافريقيه هذه. بالطبيعه احنا اون فونكسيون سا محضرين لي بلان ا بي سي اون فونكسيون دو برولونغاسيون دي زيفينمون بالنسبه لليكيب ناسيونال. انطلقنا في العمل، طبعا حطينا برنامج عمل بقياده الممرن طبعا اللي هو مشرف عليه، والعمل هذا يتمثل ببساطه في ان نكونوا اسبوع كامل ان شاء الله معدل حصتين في اليوم الاسبوع هذايا، ثم ننطلق طبعا في تربص انطلاقا من يوم 15 ان شاء الله الى غايه يوم 22 باش يكون تربص اول حول طبعا في اكثر اعداد بدني. تليه بعدها المباريات لنا في ان شاء الله في تونس كان عبرات. تليه بعد ان شاء الله سلسله من المباريات حتى نلقى روحنا لجورجي نتاع شامبيونا او الكاس في احسن الظروف ان شاء الله. صحيح تجربه جديده، ما ديما نقعد في عائلتي في جمعيتي اللي تربيت فيها عشت فيها كل شيء حياتي كامل. صحيح تجربه جديده، مي الملاعبيه كل بريسك نعرفهم، حتى اللي جدد زاد فما ملاعبيه لعبت كونترهم. تجربه جديده، حتى المدرب كنا تقابلنا وحكينا بخلاف الامور الفنيه، ولا فما امور اخرى طلبها مني باش نكون ملم بها ان شاء الله. نكون يعني في المستوى. نشكر الناس الكل، نشكر الاداره على راسهم سريطه ولا حسين ولا زياد اللي عطاوني الثقه. جو سوي فير اللي كما كنت ملاعب توا في الاطار الفني تاع النجم الساحلي.